بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا
ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى ربنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر بسم الله
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين